السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أشارككم 2 طبق رئيسي بدجاجة واحدة. خليكم ويا الفيديو ومشاهدة ممتعة. هنا بديت أقطع الباذنجان إلى مربعات. طبعا الوصفة الأولى راح أستخدم لها هاي الطريقة، والوصفة الثانية راح تشوفون ايش راح استخدم لها التقطيع مختلف. هنا نكمل كمية الباذنجان مثل ما تشوفون، وراح نسوي البتيتة مثل الطريقة مال الباذنجان. طبعا بنات اعذروني يعني اذا صوتي شوية يتأخر او يعني ما اعرف شو اقول لكم، ما متعودة احكي دائما هواية يعني خصوصا بالفيديوهات، فتحملوني حتى اتعود زين، لان مرات انسى كلمات، مرات يعني ما اعرف شو اقول لكم، مرات حتى انسى يعني مواد انساها. بس انتوا تعرفون بعد حتى لو بدون ما احكي تعرفون. هاي كملت كمية البصل. هسه نجي للطبق الثاني. شوفوا بنات راح اسوي دوائر بهالشكل مثل ما تشاهدون قدامكم. وهاي كمية الجزر. راح ابدي اقطع البتيتة ايضا دوائر، والبصل هم نفس الحالة او نفس الطريقة، وكملت هاي الكمية الثانية. هنا عندي نصف دجاجة اللي راح استخدمها بالوصفة الأولى. راح املح الدجاجة بهذا الشكل. طبعا انا غاسلتها كل الزين. راح ابدي افرك بيها بهذا الشكل حتى الملح يدخل باجزاء اللحم بالتمام. هذا طبعا الطبق الاول راح اسويه على البخار، وهسه تشوفون الطريقة. طريقة كلش طيبة ومفيدة للي ما يحبون الدهون، يعني اللي يحبون مداومين على اكل صحي. هنا ضفت ماجي وكركم وكاري وحبتين من الهيل وشوية ملح وقرنفل حبتين، وضفت ورق غار، ضفت زيت. طبعا بنات لا تشوفون كمية الزيت ترى مو هواية قليلة، وضفت دبس رمان. خلطت المكونات. شوفوا صارت بهاي الطريقة. راح ابدي اصف الخضار بهذا الشكل. بنات جربوها ما تندمون، كلش طيبة. ومرات اني اسويها يعني كاملة، بس هالمرة حبيت نسوي طبقين من الدجاجة حتى تستفادون من عندها. والعائلة دائما تحب يعني هاي الأكلة، يعني يحبون ينوعون، يعني دائما أنا أسوي كل أكلة شكل، ما نثبت يعني على شي. وصفطنا البتيتة بهذا الشكل. طبعا عذرا إذا الفيديو يطول عليكم، بس حتى تشوفون الطريقة وشلون نقدر يعني ننوع بطعامنا. هسه راح أضيف الصلصة فوق الدجاج والخضار. امسحها بهاي الطريقة. وهنا راح أضيف لها كوبين من المي.
وراح اتركها على النار بنات تفور فورة او فورتين، وبعدين تنصوها على نار هادئة. وشوفوها شلون قدامكم صارت يعني فختاية، استوت فد مرة. شوفوا، وما احكي لكم الطعم يجنن مالتها. نجي على الوصفة الثانية. هماتين النصف الدجاجة قطعته وسلقته وقليته، وقليت الخضار كلها اللي هي بوتيتا وباذنجان وبصل وحبتين من الثوم. هنا راح اسوي الطبق الثاني تبسي، لكن هذا التبسي غير تقليدي، يعني حبيت اسويه بغير صورة. بهاي الصورة تشوفوها قدامكم. حبيت ادخل الدجاج بهاي الطريقة واقطعه مربعات مثل الخضار، واسوي الخضار مربعات. طبعا ما احكي لكم هاي الطريقة شقد صارت طيبة. طبعا وما راح ادخلها الفرن بنات، راح اسويها على الطباخ لان الفرن مالتي عطلان مع الاسف. وضفت لها شوية، ضفت كرفس. هسه راح ابدي اسوي الصلصة اللي هي نص ظرف من الماجي. دائما استخدم الماجي بالاكلات بنات كلش طيب. هنا راح استخدم كركم وكاري، هم فقط كركم وكاري، ما راح اضيف غير اضافات. يعني احس اني البهارات الزايدة تخرب من طعم المروقات. احب الشي يعني يظل على طبيعته دائما، او شي قليل اخليه مو هواية. ضفت دبس الرمان وضفت كاتشب. هاي الصلصة بنات عجيبة كلش طيبة وتجنن، انصحكم يعني تجربوها. ضفت هنا 3 ملاعق من المعجون واخلطهم خلط كل زين. مثل ما تشاهدون قدامكم. من بعد ما اخلطهم راح اروح واضيفهم فوق الطبق مالتي. بنات طبعا ابدا ما تاخذ من عندكم وقت، يعني حتى لو ردتوا يعني عندكم عمل او شغل وما تلحقون، ابد ما تاخذ من عندكم وقت. ضفت المية هنا وراح اغطيها واضيفها على النار. وهذا كان شكلها، والحمد لله والشكر على النعمة. طبعا قدمناه ويا التمن، اكيد ويا التمن قدمناه. وهنا نشوف شلونه يجنن، وما احكي لكم الطعم شقد طيب، وحتى الدهن قليل. لهنا اقول